وال championnat هذه ال septième هذه نميريتيوها يا خو، ماشي صدقوها علينا، parce que من نهار من première journée وحنا ال premier، و CRB من بكري معروفة ب les titres، ماشي زعما رانا نجرو باش ندو premier championnat ولا عندنا les championnats déjà. و CRB التاريخ تاعها يهضر عليها، وكيما راك تشوف الحومه كاع راهي فرحانه. تهلوها اخويا، مني بدات البطولة حنا معاها، وان شاء الله 5 سنين وحنا هكا ولا اكثر. وراني رايح دوك Saint-Eugène نحتفل، ومبروك على CRB خويا، يستاهلوها، c'est une meilleure équipe هذا العام. يا خو حنا championnat هذه الميريتيوها، ما عطاوها لناش، لعبنا في terrain، ما ربحناش بالبيساط. حنا خويا حنا العام complet ما ربحناش على البيساط خويا، حنا نربحوا بالون، وين نهزمو normal ناكسبتيو la défaite، وكي نربحوا يا خو نميريتيو. يا خو حنا عندنا بزاف حنا نستناو في championnat، والحمد لله ربي ما خيبناش هذا العام. يا خويا مبروك علينا، وهاد ال championnat هادية ما صدقوهاش علينا، حنا جبناها بعرقنا من العام اللي فات وحنا ال premier، نستهلوها، ومازال خير قدام باش نبروفيو لهم باللي ما صدقتوهاش علينا. العام الجاي ان شاء الله ندوها وبفارق كبير ان شاء الله. اخو حنا العام اللي فات قلناها لهم، يا كي كنا نلعبوا على الهبطه دينا coupe، قلنا لكم ندو coupe d'Algérie ونسلكم من الهبطه، والعام اللي موراه ندو championnat، وكيما كان الحال يا. مبروك علينا ال championnat، والعام الجاي والعقوبة العام الجاي ان شاء الله doublé. وهادو راهم يقولوا ندوها ال CRB، قولوا فيفري 2019 وحنا الاولين، لعبنا ال retour تاع الهبطه تاعنا وحنا الاولين، ومازال الاولين ومازال خير القدام. صدقوهاش علينا هذا ال titre هذا، ما صدقوهش علينا. ملي بدات championnat وحنا ال premier وزدنا دينا champion d'hiver هذيك، الحمد لله يا خويا. وإلا كانوا حابين نكملوها نكملوها لهم، ماشي مشكل، والحمد لله انا ديناها بعرقنا، ما صدقوها لناش. حنا le grand شباب، هذا هو le grand شباب، بصح مليح كون كملنا champion باش نورو لهم le grand شباب واش يقدر يدير. يا خويا بصحتنا، كاين ناس بزاف اللي ما حملوهاش ونستاهلوها، mérité، من يبدا ال championnat وحنا ال premier، وان شاء الله نزيدوا العام الجاي coupe d'Afrique.